السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصدقائي صديقاتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو غادي ندرو على الباوربوينت. يعني الباوربوينت تيمكننا وتيساعدنا على عرض يعني مجموعة من الأشياء، من بينها مثلا لي بروجي ديالنا على المشاهد. إذن أولا الباوربوينت تيبدا بواحد لاباج دو غارد. يعني لاباج دو غارد هي اللي يما غادي تجبد لنا وتستقطب عندنا المشاهد اولا غادي تخليه يهرب لنا. اذا ان باج دو غارد خص تكون اتيرونت. اوكي مزيان. اذا هذا واحد الموديل ديال باج دو غارد. نعم، هنا موديل اخر مثلا، يعني بزاف ديال لي موديل ديال لي باج دو غارد. ثم غادي نخدمو في هذا الفيديو هذا كومون بريباري ان بلان ديال داك البروجي. اذا هكا هذا هو لو بلان ديال البروجي ديالي مثلا. فوالا. اذا كيفاش غادي نخدمو هادشي كامل؟ غادي تتبعوا معايا. اختاروا لو ديابوزيتيف. علاش غنخدمو؟ غنمشيو لاكاي نوفيل ديابوزيتيف. فوالا مجموعه ديال لي موديل ديال لي ديابوزيتيف. عندنا مثلا ديال لي تيتر مع الكونتوني كتبه، وعندنا مثلا ديال لو فيد باش نبقاو انسيرو فيه لي زيماج ولا الكتبانيت ايتترا. اذا غادي نختاروا هاد لو فيد هذا. ملي اختارينا ديابوزيتيف غنمشيو نختاروا لاغيير بلان. نمشيو للكرياسيون وها هما لي زاغيير بلان هنايا. فوالا كما كتلاحظوا ها هما كيتبدلوا كل اغيير بلان كيفاش هو. اذا حنا غادي نختاروا هذا. نعم، الا بغينا مثلا نزيدو نشوفوا هاد لاغيير بلان، يعني نزيدو نموديفيوه، كنمشيو لهنا كليك droit mise en forme de l'arrière-plan. فين لان هنا كنشوفوا l'arrière-plan ديالنا كيفاش غيخرج. غنمشيو مثلا لو رومبليساج. فوالا لو رومبليساج هنا الا بغينا نبدلو مثلا اللون ديال الديابوزيتيف ديال l'arrière-plan. بغينا مثلا لو رومبليساج يكون افيك ان ايماج او ان تكستور. نمشيو هكا، نمشيو هنا ونشوفوا هاد لي تكستور اللي عندنا، بزاف ديال لي تكستور. دونك مثلا حنا غادي نختاروا مثلا هادي. نعم، وغنديرو ابليكي بارتو، يعني باش يتابليكا في لي باج الاخرين. اوفيرمي. نعم. اذا الان ملي اختارينا لاغيير بلان غادي نمشيو نشوفوا اش غنديروا في لاغيير بلان. يعني غادي نقادو الباج دو غارد ديال لو بروجي ديالنا او المشروع ديالنا. اذا هنا غادي نمشيو هنا ندير ديجا كوبي لواحد لو لوغو. غندير مثلا هنا كولي. نعم، مثلا جماعة القضائيات نجيبو الوسط. نعم هكا مزيان. دابا لو تيتر دونك غادي نمشيو لانسيرسيون. غنمشيو هاد لي فورم اللي هما اللي غنخدمو عليهم طيلة او في لاباج دو كارد او لو بلان اللي غنقادو. اذا فورم، شوفوا هنا لي فورم ريسامون اوتيليزي، هادو اللي كنا خدامين عليهم اللي ما بعيدش الحال، وها هما لي زوتر فورم على حساب
النوع اللي بغيتي انت. اذا غادي نختار انا هاد الفورم. نعم هكا فوالا مزيان. هاد الفورم هذا غادي نمشيو للوسط هنا وغادي ندير كليك دغوا موديفيي لو تكست باش نكتب العنوان ديال المشروع ديالي. مثلا عنوان موتيفاسيون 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 مثلا كمثال. اذا غادي نمشيو نشوفو لا ميزون فورم ديال هاد الكتابه هادي ديال هاد لو تكست اللي درنا داخل هاد الفورم. اذا غادي نمشي فورما وهنا مثلا غادي نختاروا واحد لو فورم ديال الكتابه اللي هو يعني اون 3 دي مثلا. لا بغينا اون 3 دي بون غادي نختار حنا هاد لو رومبليساج ديغرادي. نعم غادي نكبروها. اذا فوالا نكبروها هي الاولى. نعم فوالا موتيفاسيون. غادي نرجعو لو فورم ولا فورما وغادي نشوفو لو رومبليساج ou bien la couleur ديال لو تكست. شوفوا حنا لا كولور اللي مناسبانا مثلا. اذا شوفوا لا كولور اللي مزيانه لينا. مثلا غادي نختاروا هاد لا كولور نوار. نعم هذا. وغنمشيو دابا لا فورم ماشي كتبه. غنمشيو لا فورم وغنشوفو لو رومبليساج ديالها. لو رومبليساج اللي بغيناها تكون بيضاء بحال هكا. بغيناها مثلا تكون شويه كري اتسيتيرا. نعم تنجيبوها الوسط. سيرسيون غادي نمشيو دائما فورم وغنشوفو هاد زون دو تكست. زون دو تكست فوالا هنايا هو تيعطيك تكتب نيشان. اذا préparer par voilà deux points tabulation la entrée pardon à la ligne 1. هكذا نمشيو لهنا يعني غادي ندفعو هاد الكتابه هاد السميه لقدام شويه بهاد لي دو فليش تابولاسيون فوالا هكا. وغنموديفيو مثلا الكتابه وداكشي كامل. هنا تنمشيو تنختارو الكتابه اللي بغينا مثلا هكا. وغنمشيو عاوتاني انسيرسيون تكست ou bien zone de texte وغنشوفو. نعم غنديرو encadré par deux points monsieur point مثلا احمد شي حاجه بوان اس مثلا. هو نديرو تابولاسيون فوالا هكا. نعم وهنا لتحت غادي نديرو لا دات. اذا غادي نمشيو لانسيرسيون وغنمشيو اون تيت فوالا وغادي نديرو لا دات.
لا دات وغنديرو ابليكي. فوالا ها هي لا دات ديالنا. غادي نكبروها شويه باش تبان. فوالا سي سا. اون بلوس غادي نمشيو عاوتاني هنا تيكون عندنا نيميوريتاسيون. نمشيو نديرو فوالا pardon voilà insertion en tête وغنمشيو للنيميرو دو diapositive. هنا pied de page voilà هادي غادي نحيدوها وغنديرو numéro de diapositive وغنديرو appliquer. pardon غادي نرجعو باش ناكتيفيو لا دات اللي درنا غنديرو اكتيفي ابليكي. pardon صافي. هنا نزيدو نكبروها. فوالا اذا فوالا هذا غادي نديرو ليها هاد الكتبه هادي نكبروها شويه. نعم اي فوالا هذه هي باج دو كارت. باج دو كارت سهله و سامبل. الان غادي نشوفو لو بلان. غادي نمشيو للديابوزيتيف غادي نديرو نوفيل ديابوزيتيف. ها هو نوفيل ديابوزيتيف. إذن غادي نديرو واحد لانسيرسيون ديال فورم او زون دو تكست. وهذا غادي نديرو بلان. بلان نعم نبدلو ليه الكتبة. نعم نكبروه شوية. pardon نسيليكسيونيو لو تكست. فوالا نكبروه شوية نديروه اون غران وغنديوه البلاصة هنا. نعم هذا هو لو بلان. إذن غادي نبداو يعني باللاكس الأول. إذا غادي نمشيو الفورم هما هنايا موجودين هنا في يعني قرابين في لونغلي اكاي. غنمشيو لهاد السيركل. فوالا سيركل. فوالا هاك هاد لو سيركل غادي نمشيو لو رومبليساج. غادي نبدلو اللون ديالها. غادي نديرو مثلا هاد الزرق مثلا. اذا تنخليوها هكا وغادي نديرو ليها كوبي كولي باش يبقى لنا نفس لا فورم. اذا نديرو كونترول سي كونترول في هادي وغنجيبوها يعني لتحت هنايا. غادي عاوتاني نديرو كونترول في غادي نجيبوها لتحت ديالنا. كونترول في فوالا اتسيتيرا هاكا. دابا غنشوفو لي فليش. لي فليش ها هما كنكليكيو عليه كنجبدوه لا فورم اللي بغينا. نعم غنجيبوه يكون متوازي مع داك لو سيركل. حتى هو غادي نديرو ليه كونترول سي يعني كوبي وغنجيو نكوليوه كولي. نعم ها هو فوالا نكونو بحال كونترول في ثم كونترول في الثالث.
غادي نقادوها شويه. فوالا فوالا. نعم هنا ممكن نموديفي تا هو يعني لو رومبليساج ديال لا فورم ديال الفليش. مثلا غادي نديرو واحد الخضر مثلا. نعم نديرو حنا بالخضر. اذا باش نكتبو في هذا الفليش هذا غنمشيو فوق الفليش كليك دروا موديفيي لو تكست. مثلا هنا مثلا موتيفاسيون bien maintenant type de motivation نعم. او نكتبها تنقادوها هنايا تنسيليكسيوني نكتبها هادي تنمشيو للفورم مثلا اريال تايم هكا ainsi de suite. دابا غادي نشوفو l'animation. اولا غادي نشوفو l'animation ou bien la transition ديال لا باج كامله. غادي نمشيو للترانزيسيون هكا وغنشوفو لا باج كيفاش غتخرج لنا لا باج. مثلا ها هما ديكوفرير مثلا. فوالا مثلا هكا. ثم غادي نشوفو هاد الكتابه هادي كيفاش غادي تبقى تطلع لنا. غنمشيو لانيماسيون فولي دانيماسيون باش يبانو لنا لي زانيماسيون اللي درنا اللي ابليكينا. اذا اول انيماسيون هو ديال لو بلان. نجيو ها هما لي زانيماسيون ها هما كاملين كاينين هنا. اذا هكا مثلا هاد لو بلان هذا غادي يبقى يطلع لنا هكا مزيان. ملي غيطلع غادي تتبعو هاد السيركل هادي ثاني. نشوف مثلا كيفاش. فوالا مثلا هكا فورم. اذا فورم وغادي يعني ندير انه ملي غيسالي البلان غادي تتبعو يعني démarrer après le précédent. فوالا هادي غتبع هاد الفليش هذا. هاد الفليش هذا اذا غادي نشوفو حتى هو الانيماسيون ديالو. مثلا غنديرو هاد فراكسيوني هكا وغنديرو ليه démarrer après la précédente. وي هادي فورم اذا ممكن نجبدوها من هنا وممكن نجبدوها غير من هنا. اذا فورم غنمشيو نديرو après démarrer après la précédente. ok la flèche قلنا fractionner. نعم هكا دائما démarrer après la précédente. يعني هنا الا درنا démarrer en cliquant غادي نبقاو كل فليش نكليكيو عليه باش يخرج لنا. دونك هنا غادي نستهلكوا الوقت. دونك ملي نديرو ان لو بلان يطلع لنا غادي يبقى يطلع لنا بالترتيب هو الراسو. نعم وي لو سيركل فورم démarrer après la précédente. voilà flèche fractionner aussi. voilà démarrer après la précédente etc. voilà le cercle forme. voilà après démarrer après la précédente. ou les derniers flèches تاهو غادي نديرو ليه fractionner ou démarrer après la précédente. voilà بالنسبه للارقام ديال المحاور هنا تمشيو لهاد لو سيركل غادي نكليكيو دروا غادي نديرو موديفيي لو تكست. مزيان واحد نمشيو للثانيه دائما كليك دروا موديفيي تكست. جوج 3 دائما موديفيي لو تكست. نديرو 3 او dernière
موديفي التكست نديرو 4. نعم. إذا غادي نشوفو الانيماسيون ديالنا كيفاش غادي يخرج لنا لو ديابوغرام. فوالا هنا نسينا واحد القضيه، فوالا باج ديال النيميريتاسيون ديال لا باج. دائما غادي نمشيو لانسيرسيون اون تيت، اذا درنا هكا دات مع نيميريتاسيون دو باج، وغنديرو ابليكي بارتو، ماشي غير ابليكي. الا درنا غير ابليكي غادي ابليكي غير على واحد لا باج، يعني ابليكي بارتو. نعم. هاد لا دات غادي نكبروها يعني فوالا هكا. اذا غنمشيو لهاد الديابوغرام ونشوفو. فوالا ها كيفاش خرجت لنا لا باج دو غار ديالنا سامبل. وي فوالا الديابوزيتيف الثاني اللي هو البلان، هو غادي يطلعوا الرسوم كاملين. نعم فوالا. اذا هذا كل ما يتعلق بهذا الفيديو هذا. ان شاء الله غادي نخدموا على لي زوتر زوتيل ديال لو باوربوينت في لي فيديو اخرين ان شاء الله. اذا شكرا لكم على المتابعه، ما تنساوش تابوناو في لاشين وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله.